C'est une journée très riche en émotions, très riche aussi en exploits sportifs. معناتها رينا de jeunes talents, de graines de stars, de champions. Que ce soit معناتها من المدارس الابتدائية ولا من النوادي المدنيه، مستوى متقارب برشا. كما قلنا قبليك، اول مرة في النهائي نتاع تونس نلتجئوا للقرعه باش نعرفوا شكون باش تعدى للدور النصف النهائي. الحمد لله، الحمد لله يا ربي. عندنا توا من اوت واحنا نخدموا، من اوت واحنا نخدموا، الحمد لله اللي التعب نتاعنا ما مشاش خساره. توجنا بالبطولة وتعبنا، تعبنا برشا خدمه، ونشكر على راسهم سي العربي زواوي وسي منذر كبير اللي وفروا لنا، وسي حمدي المدب اللي وفروا لنا كل شيء باش وصلوا الصغيرات هذوما لل finale. Here we go. والله صحيح تعبنا برشا من اول ال saison نخدموا، donc تعبنا ما مشيش حرام، وربي وفقنا وماشيين ان شاء الله coupe du monde. برشا جرينتا، برشا روح، لعبنا الكل مع بعضنا وربي وفقنا وهزينا ال tournoi.